اسود لونه احمر او اخضر او اي لون تاني. يبقى انا عندي على البرنامج ممكن اعمل ايه يا بنات؟ احط صوره، ممكن اغير نوع الخط ولون الخط. طيب يبقى ده انا ممكن احرر النص او انسقه بالطريقه ايه؟ الصح، بالطريقه الصح، بالطريقه اللي تتناسب مع الدرس او الموضوع بتاعي. يعني انا لو بعمل مثلا بحث عن موضوع معين يبقى لازم انقي اللون والشكل اللي يناسب مع الموضوع بتاعي. ما ينفعش يا بنات ان انا احط حاجه تبقى ايه؟ شاذه عن او خارج الموضوع بتاعي.